في هذه الفيديو غادي نكملوا لي نوفوتي تاع رينو 7. غادي نشوفوا لي 3 ديرنيير نوفوتي. هو لو جيستيونير دو سيليكسيون، لو جيستيونير دو ميزون باج، c'est des nouveaux gestionnaires هادو. و la troisième chose c'est les assures le nouveau gestionnaire des assures et les assures dégradées. غادي نبداو بلو جيستيونير دو سيليكسيون. دونك غادي تلقاه نورمالمون هنا في نوفوتي، نوفوتي فيرسيون 7. هذا هو هنايا سي لو جيستيونير، ها هو هنايا سي لو جيستيونير دو سيليكسيون با نو سيليكسيون نومي. دونك هادي صافدير كي دير دي سيليكسيون تاع لي فاسيت ولا سيليكسيون تاع لي نو ولا سيليكسيون تاع دي زوبجي ولا نيمبورت كيل سيليكسيون، تقدر تسجلها بلوتار كيما نقول لك تخدم من بعد بلوتار لاس حقيت هذوك لي فاس، ولا تقدر تعاود غير دوبل كليك عليها تعاود تسيليكسيونيها لك. مثلا غادي نديرو سيليكسيون تاع لي فاسيت هنايا، مثلا غادي نديرو هنا شيفت ونسيليكسيونو هادو مثلا هكا هادو. دونك هادو لي فاس لي هنايا، ومن بعد نديرو اونجستري هنايا ونديرو نسموهم مثلا كيما هنا عندي كات، نديرو كات فاس مثلا كات فاس ابليك. ها هو خرجت لنا هنايا، وهنا نورمالمون 5 هنا ديجا هو جبد لك كاين 5 اليمون كي ندخلو هنايا سي ميش فاس. صاي هذه كانت من الاولى، هذه تاع الاولى اللي خدمنا ليكزارسيس اللي كانوا قبل درنا سيليكسيون. هذه الاولى. قادر ثاني مثلا نروحوا عند هنا اوتي سيل ديفيزيون ونروحوا عند لي كيسموه لي سيغمون نسيليكسيونو مثلا هنايا ونديرو نزومي هنايا وندير دوبل كليك. غادي دوبل كليك سيليكسيونا لي كاع هادي ونديرو هنايا مثلا اونجستري ونديرو هنايا ان سيغمون مثلا ان سيغمون ابليكي. هو عندك شوف هنا خرجنا كاين 26 سيغمون. صافي هذه واحده جوج ثلاثه هنا حنا سيليكسيونيهم كاع في رحبه. دونك مثلا لي بوين، مثلا اكزومبل تاع لي بوين نسيليكسيونو هذا لو بوين، نسيليكسيونو هذا لو بوين وهذا لو بوين مثلا هنايا، وثاني نديرو سيليكسيون ونديرو هنايا 3 بوين ابليكي ونخرجو نديرو انولي لا سيليكسيون هنايا. ومثلا سيليكسيونو هادو لي دو زوبجي، هذا مثلا هذا مع هذا، ونديرو هنايا نديرو هنايا دو زوبجي. اوكي دونك هنايا درنا كاع لي تيب دو سيليكسيون. عندك سيليكسيون دو فاس، سيليكسيون دو سيغمون، سيليكسيون دو بوين، سيليكسيون دو لوبجي. دونك هنا كون نديرو مثلا دوبل كليك على هذه سيليكسيونينا يعاود يسيليكسيوني لنا اوتوماتيكمون لي دو زوبجي. نديرو دوبل كليك على لي سيغمون سيليكسيونا لي سيغمون هنايا، ها هو هنا نديرو دوبل كليك على لي فاس سيليكسيوني لنا لي فاس، دوبل كليك على لي بوين سيليكسيوني لنا لي بوين. صافي حاجه مليحه. دونك انت راك تخدم وفريا ميزور سورتو كي يكون عندك ان غران بروجي ولا ان بروجي كومبلكس، ولا انت غادي دي فوا تبقى تقعد تطول باش تسيليكسيوني مثلا شحال من فاسيت ولا شحال من بوين، تسجلهم باش ما تبقاش تضيع في الوقت. ها راك سجلتهم هنايا ويقعد لك هذا مسجل في لو فيشي تاعك. خطره جايه مثلا تعاود تريبروني غدوه باغي تعاود تكمل لو بروجي تاعك ولا لي سيليكسيون تاعك راهم مسجلين. هذه حاجه مليحه انا عجبتني. هذه كاينه ديجا في فوتوشوب سيليكسيون دو اوتي دو انجسترومون دو سيليكسيون، كاينه ثاني في ارشيكاد يسموها لا جيستيونير دو سيليكسيون ثاني. حاجه مليحه. هذا بور لو جيستيونير دو سيليكسيون. لو جيستيونير دو ميزون باج غادي تلقاه هنايا، ها هو هنايا كي تكليك هنا جيستيونير دو ميزون باج. من قبل كنا نكريو دي باج بصح ما تبقاش تجيريهم ولا. دونك هنا كاين نوفو جيستيون ميزون باج، سوا تكليكي هنا تدخل منا يخرج لك هنا ولا هنا. دونك هنا عندك لي ميزون باج اللي راهم عندك في البروجي ما عندناش هنا. دير ان نوفو هنا ولا سوبريمي هنا، نديرو نوفو. هي هنا يخرج لنا هنايا نسموها مثلا ميزون باج 1 مثلا، ميزون باج مثلا نديرو اكات مثلا اكات، وهنا سيليكسيونو مثلا اكات نديروها مثلا بيزاج ابليكي. دونك ها هي الميزون باج تاعنا، طلعنا اوتوماتيكمون لو دوسي. نديرو دوبل كليك هنايا ونبدلو نديرو بيرسبكتيف لا واه نعاودو ميزون باج هنايا ونديرو هنايا ديفيني لا في، نديرو بيرسبكتيف هنايا هكا مثلا هنايا هكا، ونديرو لو روندو نديرو روندو هنايا
ايا كي ندخل نديرو دوبل كليك على الاكستيريور صايبه هاد ميزون باج تاعنا تسجلت. ها هي ميزون باج هنايا. دونك هنا خرجت لنا ميزون باج هنايا. نديرو نوفيل ميزون باج مثلا واحده اخرى نسموها باج 2 مثلا ابليكي، ونديرو فيها مثلا في اون بلون مثلا كيما هكا. اي دونك هنا عندنا دو بلون ميزون باج. عندنا ميزون باج الاولى فيها لا بيرسبكتيف، والباج الزوجه فيها لي بلون مثلا. هذا سي لو نوفو جيستيونير دو ميزون باج. هنا تكري ميلتيتود دو ميزون باج وتقد تسيليكسيونيهم وتورجستريهم سو فورما بي دي اف ولا سو فورما اوتوكاد ولا اللي بغيت. دونك هذا لو جيستيونير دو ميزون باج. هذه الدوزيام نوفوتي حاجه مليحه ثاني. دونك غادي نشوفوا لي زاشور. غادي نروحوا هنايا عند الفيد دوسي ونكريو اون فورم هنايا نابورت هنايا مثلا نابورت كال فورم هنايا ونديروا لها الاشور. هنا نكتبوا اشور غادي يخرج لنا النوفو. قبل نسيليكسيونو لا فورم ندير اونطري يخرج لنا لو نوفو جيستيونير داشور. هنا عندنا لو تيب تاع لي زاشور. ها هو درنا هنا لي زاشور. حنا راه مسيليكسيوني بار ديفو هذا كاري، نديرو تيري، نديرو بوين مثلا، نديرو هذا تيري. هنا سوا ديره كولور اوني صاف دير بلا هنا كولور اوني. وين هي لا كولور وين تبدلها؟ لا كولور اوني لا كولور تبع كيسموه لو جيستيونير دو تيكستور هنايا. ولا تدير هنا ان ديغرادي هنا دير لا كولور وهنا دير دوبل كليك ونديروا لا كولور تاعنا مثلا ان فير هكا ابليكي يخرج لنا ان ديغرادي. وهنا تحكم في لو ديغرادي تاعك مثلا. هنا باش نشوفوها مليح هنايا نديرو هنا ان روج مثلا ابليكي. ها هو الديغرادي تاعنا كيخرج ديغرادي تاع لاشور. وهنا نبدلو الاشور نديرو مثلا اشور كاري ولا اشور هذا اون زيكزاك ونديرو ابليكي. دونك هذا سي لو نوفو جيستيونير دو ديغرادي جيستيونير داشور اي دو ديغرادي. دونك حاجه مليحه بور لا كرياسيون دو ميزون باج دي لي زاشور اكسيتيرا. دونك هذه هي بور لي نوفوتي اللي شفناهم سو كات فيديو. نتمنى انا عجبتكم هذا الفيديو. اللي عجبتهم الفيديو ماذا بهم يديروا لنا جيم بارطاج ماكسيموم. واللي ماش ابوني ماذا به ابوني باش ما يفوتوش هادو لي نوفوتي تو لي نوفوتي والاكtualité تاع لي لوجيسيال هذا اكسيتيرا. دونك هذا هو. شكرا.